مساء الفل عليكم. هنعمل المولتون كيك للناس اللي طلبت مني الوصفه اللي بيتعمل في البيت سريع. اول حاجه هنجيب 3 معالق دقيق، ماشي، يعني مش بالظبط قوي. تمام، انزل يا دقيق انزل. ماشي، احنا لو كبرنا البوله اللي بنعمل فيها ممكن نكتر الدقيق، بس الفكره ان هي بتكفي الفرد واحد. وهنحط عليها معلقه كاكاو خام. تمام، طبعا بنحط الحاجات اللي هي البودر الاول، وهنحط عليها معلقه سكر عشان الكاكاو الخام بيبقى طعمه مر، فممكن نحط معلقه ونص عشان تبقى طعمها احلى. تمام، وهنحط ربع معلقه بيكنج باودر، يعني بما يعادل كده، هنقلب دول مع بعض. الموضوع ما بياخدش بالظبط دقيقتين، دقيقة مقادير ودقيقة في الميكرويف. وبعدين هنحط معلقة زيت ذرة. تمام، وهنحط كمان معلقتين لبن. هحط اللبن جنبي، بس هي عشان على حسب نوع الدقيق ممكن اللبن يكتر شوية. ادي 1 2 بس. هنكمل بقى تقليب، هنقلب، ولو احتاج لبن تاني ممكن نحط لبن تاني، لان هي بصراحة يعني على حسب نوع الدقيق، وكمان الكاكاو الخام بياخد سوائل، بيشرب السوائل. هنقعد نقلب كده. دي لو حد عايز ياكل حاجة حلوة ومستعجل، مش عايز يجيب حاجة من بره، لان الاسعار دلوقتي بقت في ذمة الله، كده هنزود لبن تاني. يعني احنا عايزين القوام يبقى شبه القوام بتاع الكيكة كده، قبل ما تتخبز. فاللبن بقى على حسب نوع الدقيق، عشان ما نقولش حاجة وتطلع مش مظبوطة. تمام كده. هو مولتون كيك، وبيبقى طعمه شبه البراونيز شويه، او القوام بتاعه لما بيستوي، بس لازم نقلبه كويس عشان ساعات الدقيق بيبقى مكتل جوه. او شوفوا، ساعات الدقيق بيبقى مكتل جوه مش باين، وساعات الاكل بقى او بيبان. هنحط كمان، نسيت حاجه، رشه ملح صغيره، معرفش ايه لازمتها بس هي في الوصفه، رشه صغيره خالص. تمام، دلوقتي بقى هنحط شوكولاته سبريد او شوكولاته خام منها مكعب. انا كده الخليط بتاعنا خلص. هنجيب بقى اي شوكولاته سبريد. انا جبت النوع ده مش وحش ومش حلو قوي. نبتدي بقى نجيب الشوكولاته اللي هي السبريد اهي، نجيب معلقه وفيره وهنحطها في النص. هي على فكره لما تتحط في الميكرويف بتنزل اصلا، بتدخل جوه وبتسيح. بس احنا كده خلصنا. هندخلها الميكرويف لمده 60 ثانيه. هدخلها بقى الميكرويف اهو، وهديها 60 ثانيه اهي، بس البتاعه مزغلله مش باينه. 60 ثانيه بالظبط، وهتطلع معانا احلى مولتون كيك. وبعد كده بقى هنزينه زي ما احنا عايزين. واخيرا خرجت، يلا بينا عشان نزينها. يلا هي خلصت اهي. انا مش عايزه ابوظها، بس عشان اوريكم من جوه عامله ازاي. نزوم، الشوكولاته فيها سايحه، تحفه تحفه تحفه. احنا المفروض طبعا ما نعملش كده، بس على العموم ممكن نحط عليها بولة ايس كريم، بس انا ما لقيتش ايس كريم فانيليا، فجبت اللي هو الكومبو اللي هو بتاع فرايداي، وهاخد الايس كريم الفانيليا اللي فوق احطه عليها كده. تمام،
وبعدين هنحط صوص شوكولات وصوص كراميل عليها من فوق. المفروض طبعا نسيبها تهدى شويه بس عشان اخلصها واوريكم الشكل النهائي ايه. وادي صوص الكراميل. وممكن كمان نزينها. انا جايبه ده معرفش نظامه ايه، بس اي هوب ان هو يبقى كويس. المفروض بولز كده شوكولاته، بس جايه مكسره في وده الشكل النهائي بتاعنا.